السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ تعاودوا اموركم؟ ياك كلشي على خير؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير، كاملين بخير وعلى خير. المهم اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم مواد التنظيف اللي كنستعمل. غادي نخمر الكوزينار كيف عارفين كاملين. كانت الشتا ما كنا تنديرو حتى شي حاجه، او فريمون نط خدت ليا النهار كامل. دابا تساليت وكندير المونتاج لا فيديو فريمون تمارين ديال بصح، والله القسم صورت معكم شويه من بزاف. المهم ناضت غسلت المعينات رديتهم بلايصتهم. هنايا يعني صافي راه حتى صافي كملت شغلي. مشيت اول حاجه درت هي رقدت البوطه بالبرودوي راني شاركته معكم وغادي تلقاوه في الصوره المصغره اكيد. هنايا جيت غسلت الشبيكه ديالي باش ما تصديش لكم البنات، ضروري غسلوها مره ماشي زعما ما كنتوش تغسلوها كل نهار، بعدا او موان مره في 3 ايام ولا جوج المرات في السيمانه ولا. المهم هنايا غسلتهم مزيان وخرجتهم باش يتسقطروا. والماكينه راها كتصبن اكيد. حيدت هنايا خويت فوق البوطاجي كامل، حيدته من داك الزعاليك، راك عارفين الطياب والله سيمانه كامله ما درتش هاد التخميله باش ما غاديش نكذب على راسي. ما درتش هاد التخميله وشراجم مسدودين وكانت الشتا والكآبه وداكشي. ايوا صافي اليوم حيدت العكز وانا نوض، قلت والله تنوض لشغلي. وغادي نصور البنات حتى هما باش نحفزهم بحال هكا وينوضوا حتى هما يحيدوا العكز. هاد البرد هذا والله ما كنسخاو نخرجوا من المنطقه، ولكن اون فوا كنخرجوا من تحت المنطقه وكنتوكلوا على الله كنبداو فصافي راه كيجينا كلشي سهل. هنايا البنات اول حاجه غسلت هاد الزليج هذا كامل، حكيته بجافيل غولداك. راه شاركته معكم شحال من مره. هذا ديال بيما البنات خطير حاشاكم بالنسبه للمرحاض. بالنسبه للطبله انا غنوريكم انا السيليكون عرفتي كيفاش كيكون عندي بالنسبه لكلشي ما كيضرش في اليدين وحتى في الصابون غزال. هو جافيل ليكيد لزج، ماشي بحال جافيل الاخر، لا جافيل ثقيل شويه. ولكن غزال. غسلت هاد الرخامه هذه البنات مزيان عرفتي كاع السرابط رميتهم. بقات لي غير واحد السايكون قطعتها وطرقعات بجافير. والله القسم دابا بغيت ندير غير اون كوموند عند مول باش نجيب السرابط وداكشي، ولكن ما تيسرات حتى شي كوموند. القضيه ناعسه البنات هاد الايامات هادي. المهم كنقضيو باللي قسم الله وباللي عطا الله. هنايا من بعد ما ساليت البوطاجي وداكشي جيت باش نغسل لافابو. كيف ما كتشوفوا البنات هذوك الجوانب راه اللي كحل السيمو، وداكشي اللي بيض راه السيليكون. تما دراج لي سيليكون باش ما يدخليناش الماء بين اللافابو والرخامه. من طبيعه الحال هنايا بيكربونات الصودا وزدت عليهم خل التنظيف. الخل هو باش مسحت هاد الروبيني هذا كيخليه نقي وخليته البنات راه تقريبا شي ربع ساعه عاد باش جيت هكا خديت ديك الشيته د السنان وكنحكو وحكيت حتى بالحلفه الغليظه باش يبقى ليا لافابو نقي. مني ديروا بيكربونات الصودا والخل خليه واحد شويه باش داك ما يبقاش لكم ريحه الخنز في القادوس، ولا كانت تمك شي حاجه راه كتمشي. هادشي اللي كاين. صافي مسحت لافابو ديالي كيف ما كتشوفوا ولا كيشعل، وباش تبقى لي ريحه زوينه ويبقى هذا كيلمع عليكم بزيت جونسون. شوفوا البنات كيشهي ولا عشاقه الصراحه الله. كيف ما قلت لكم اخواتاتي، المهم جا عندي ولدي مشيت شفتو هنايا شتوح منين درت له جافي كيولي فاش ولا كيشعل. وكيف ما قلت لكم بالنسبه لهذا قلت زيت جونسون تقدروا تستعملوا اي زيت ديال الدراري الصغار فنه. شوفوا كنمسح بها البنات حتى البلاكارات، حيت راكم عارفين مع الطياب والبخار وداكشي راه كيديروا لنا كيولي داك الماء داك البخار تيولي موت تيبقاو لينا مضببين. داكشي علاش فعليكم بالزيت راه غزال البنات عندها بزاف ديال المنافع. وانا ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو خاص غير على الزيت ديال جونسون ولا بيبي سات ولا المهم ديال الاطفال. خطير البنات في التنظيف. مهم هنايا من بعد ما ساليت شغلي وطلعت نشرت البنات الصابون جوج ديال الريوس وباقي عند اختكم الصابون. جيت هنايا باش ندير هذا بركوكس ديال ايدا وكنظيف البلاد هكا ديال راجلي. فهنا كنا خدينا البنات فسميتو في الصيف في العيد الكبير، وكنقول لكم راه ما عرفتش غادي نغسلو ولا ما غاديش نغسلو، ولكن غسلته حيت راكم عارفين ما عرفتش فين هذا. غسلته جا عمران حدايا هنا قالك بغا يدير ليا الكيكه، حيت كنت وجدت المقادير ديال الكيكه باش انني نوجدهم.
ايوا صافي، وبقى مبرزطني بسلامته. صافي تماك غسلته ورديته يفور. وجيت هنايا بالنسبه لهذا الكيك رولي، عندي 100 غرام ديال الدقيق، 100 غرام ديال سنيده، جوج بيضات حراره المطبخ، و4 غرام يعني نص خماره، وصاشي ديال الفاني، قبيصه ديال الملحه بطبيعه الحال. صافي كيف ما كتشوفوا درت هنايا البيض، سنيده، الفاني، وقبيصه ديال الملحه، وغادي نطربوهم البنات مزيان تقريبا 15 دقيقه وانا كنطربهم حتى ولا ليا الخليط بيض. يعني تقدروا نتوما تدوبلوا المقادير. هانتوما انا غادي تشوفوا راه درتها صغيره صغيره بزاف، حيت انا عارفه كل كريم ما كياكلوش راجلي، يعني كناكل غير انا وولدي، واغلبيتي غير انا اللي كنجلس ناكل، راه خصني ندير الريجيم. هادشي اللي كاين البنات. المهم طربوه مزيان مزيان باش ينجح معكم. طربوه، والبيض خرجوه على الاقل 4 ديال الساعات من الثلاجه، سورتو دابا بارد الحال، الله يحفظكم. صافي، وكنبقاو هنايا تنزيدو شويه بشويه، تنزيدو ديك نص خماره مع 100 غرام يعني كاس ديال الدقيق، هكا شويه بشويه وصافي. بالنسبه للكيسان البنات يجيكم بحال اللي كنت حاطه انا، لا راه واحد عنبه، وهذا ماشي عنبه ديال الدقيق، داكشي باش كنبين الاختلاف. هادشي اللي كانوا عاد باش نتهني راسي راني عبرت بالميزان. شوفوا هانتوما الخليط كيفاش كيجي شويه جامد. خديت هاد الطاوه هادي شحال زوينه، كنت خديتها ب 5 دراهم عند مول 100 وما عنديش ورق الزبده، فخديت بابي ودهنته بالزيت، ودهنت الطاوه بالزيت هكا، وكنحاول باش ندير هذا نقاد الخليط، يعني نصيفطو نسرحو. نعم ولدي، واخا ماما. المهم هكذا صافي كنسرح الخليط، وغادي ندخلو على عافيه مهيله البنات، والفوق والتحت، يعني نشعل الفوق والتحت ونديرو الوسط. هنا من بعد ما خرجتها كيف ما كتشوفوا قلبتها على داك الزيف، ودرت فوق منه نيت ورقه، وهانتوما شوفوا راه ما تحمراتش ليا، شفتوها جات مزيانه صراحه الله. ولكن الزربه ديالي كنت نسيت ما درتش البابي من الوسط، يعني غادي تلصق ليا. خليتها هكذا باش نجي باش نوجد معكم الكريمه. وهنا فين تعصبت، يعني البول كان في الفريغو، كلشي في الفريغو، الحليب بارد وكلشي، ولكن كنظن باللي الكريم شونتيي فات عليها الحال، حيت خديتها ملي كنت في مراكش يعني شهر 11. وعاد باش جيت دابا باش نخدم درت فيها غير كاس، ولكن ما بغاتش تطلع صافي، عصبتني البنات ديال بصح. زدت فيها شويه ديال السكر، حيت المره اللي فاتت كانت طلعت ليا الصراحه وجاني السكر ناقص. دابا زدت فيها شويه ديال السكر، حتى عييت ما نطرب، والله الا عييت ما نطرب، ما بغاتش تطلع. خشيتها في الفريكو وعاود جبتها وكنطرب، ما بغاتش تطلع ليا صافي، وطلع ليا الدم. قلت زعما والله ما جلست، وحق الله يا البنات منين حليت عينيا الصباح والله ما جلست، قسما بالله ما جلست. زعما اليوم داز عندي شارجي ديال بصح. صافي ما عليناش. بقيت كنطرب هكا والو، خشيتها في الفريكو كيف ما قلت لكم والو. زدت عليها انتما غادي تشوفوني الفرماج باش زعما شويه يشد، صافي والو. وانا نتعصب ديال بصح، وبلاتي تشوفوا شنو اللي غيعصبني. والله عادي دابا تندير المونتاج وكنضحك على راسي، قلت ها انا صايبتها ما كليتهاش مازال كاع، يعني صافي دابا راه ود العشاء غنمشي نصلي، وغير خصني نحط بالكوكسي الا دخل راجلي نتعشى، وديك الساعه نقدر ندير مع خواتاتي لايف اكيد. المهم غير ضحكوا عليا وصافي. هنايا راه صافي تعصبت والله البنات، الا تعصبتي ديال بصح ما بغاتش تطلع ليا. عافاكم لما خليو ليا في التعليق اللي عنده درايه بلا كريم فريش ديال اللي كناخذوا من عند مول 5 دراهم، واش كتخسر ولا شي حاجه؟ قولوا لي في لي كومونتير، حيت انا صراحه خديتها ملي كنت في مراكش، وغير مؤخرا خرجت عند واحد كيبيع هنا 5 دراهم حدايا، واحد السيده ولقيتها كاينه عندها، قلت واش جيبها من مراكش حتى لهنا، يمكن تبيريمات ولا ما عرفتش، ولا كثرت فيها الحليب درت غير كاس صغير يعني بحال المره اللي فاتت ما عرفتش. ها نتوما كيف ما كتشوفوا خواتاتي زدت عليها نص علبه، ماشي حتى نص، يعني النص الكثير ديال الفرماج، ونقصت من الكريمه. شفتوا راه نقصت من الكريمه في ديك الزلافه، والو ما صافي طلع ليا الدم. وهنايا نسيت ما درتش البرقه، جيت كنحلها وهي تقسم ليا الكيكه، ولكن جات رطبه يا البنات، غزاله ديال بصح جات رطبه. غير ملي كنكونوا معصبين ومزربين ما تنعطيوش الحاجه حقها، وراكم عارفين باللي هذا الكيك غولي هذا كيكون فراجيل، كيبغي الخاطر. هنايا درت فيه شويه ديال لاكريم، ما عندي ما ندير، المهم فيه لوغود الفرماج، ودرت شويه ديال شوكولا، وجبت البلا فاش غادي نحطو. صافي قلت والله ما غادي لا كريم ما صدقاتش باش ندير موس شوكو، ما عنديش، عندي غير هذا ديال الكريب هاد صوص شوكولا، فدرت لها بحال هكا. وبغيت ندير ديك الطازر زيت من اللوز. هاي ضحكوا عليا الشلحات. المهم بغيت ندير ديك الطازر زيت من تماك، ما بغاتش تصدق حتى هي، ولكن جبت كيغدون وحاولت. المهم هو المشاركه البنات، هادشي اللي كاين صافي. وها هو الكيك ديالنا جا غزال والله. السلام عليكم. واخيرا البنات ها انا من بعد النهار ديال تماره عاد باش لبست. شوفوا قولوا لي كيفاش جاكم
كيفاش جاتكم هاد اللبسه هادي؟ صراحه كنت هاد الشهر خديتو شحال هادي في افران، باقي ما غير ارزق ولا باقي ما عمرني ما زعما ما حلمت ولا تفكرت انني غادي نتزوج يعني مشلوح. وشاءت الاقدار بقيت مخبيه، كنت خديتو غير سوفونير من افران وداكشي. ايوا خديتو دابا درتو جاني مع هاد اللبسه، خديتها في الصيف فاش كنت في البلاد. كتلبس هي نورمالمون مع الصايا والزيف، كتجي فنيه البنات. لبستها اليوم بما انه السنه الامازيغيه، عيد ميلاد سنه راس السنه الامازيغيه. لبستها. هادشي اللي كاين، وجيت باش نقول لكم كل عام وانتم بخير. سواء كنتوا امازيغ، سواء كنتوا عرب، سواء كنتوا ريافه، فالله يجيب غير الصحه والسلامه يا ربي، والله يعطينا حسن الخاتمه كيف ما كنقول لكم دائما. صافي هادشي اللي كاين. نتمنى الفيديو ديالي ما يكون عجبكم ديال بصح. هادشي اللي كاين ما عرفتش ما نقول والله. مشات ليا الهضره، قول لي قيلتي تتهضري، والله الا قيلت اليوم شاركت معكم النهار ديالي من الاول حتى الاخر. دابا يلاه ساليت، غادي نمشي باش نوجد بركوكس ان شاء الله، غادي نحطو في التفصيل وداكشي ونشاركو معكم باذن الله. كنقول لكم شكرا لكم على الدعم ديالكم اللي لا يخطيكم عليا، واسقسا مباركين. وهنايا خواتاتي من بعد ما قطعت معكم والله جيت باش نوجد العشاء. شوفوا درت بركوكس ولا تقول لا. تصبحوا على خير والله يفرحكم كاملين.